غريبة ديال الكوكو الفينو كتجي خطيرة يا البنات ومعلكه وكمية كبيرة، كتعطينا جوج لاطات تبارك الله بمقادير اقتصادية بزاف بزاف. في واحد القصريه غنحتاجو 4 ديال البيضات كاملات، غادي نديرو كاس ديال السنيده يكون عامر مزيان، كاس ديال الزيت عامر مزيان، واحد sachet ديال ال vanille، قبيصه ديال الملح، وغنخلطو كلشي بالطراب اليدوي مزيان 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 حتى ينسجموا لنا دوك المكونات مع بعضياتهم. غنزيدو جوج كيسان ديال الكوك، الكاس هو يكون عامر، جوج كيسان ديال الكوك، نخلطو كلشي مزيان بالطراب حتى داك الكوك ينسجم لينا مع البيض والزيت وسنيده. وغادي نزيدو 4 الكيسان ديال الفينو، الفينو اللي كنعجنو به 4 الكيسان ديال الفينو، ماشي السميده رقيقه، الفينو صافي. وغادي نعجنو بيدينا، غنديرو جوج شاصيات ديال الخميره ديال الحلوى فئة 7 غرام ولا 8 غرام، للاسف ما تصوروش ليا الشاصيات ديال الخمارات، نتوما غادي ديروا جوج شاصيات ديال الخميره صافي. وغادي تعجنوا كلشي وتا الاخر منين تساليو العجينة ديالكم غتزيدوا قشور ديال الحامض، غتحكوا الحامض وغادي ديروا 4 المعالق كبار ديال عصير الحامض. تا الاخر منين تجمعوا العجينة مع الخمارات وكلشي وحكوا واحد جوج حامضات وديروا 4 المعالقات كبار ديال عصير الحامض صافي. وعاودوا جمعوا العجينة ديالكم، غطيوها بشي بلاستيكه باش ما تيبش ليكم. بما وجدتوا السكر glacé، ديروا واحد السوبيره فيها سكر glacé وغادي توليو تهزوا ديك العجينة ديالكم ديروها كره وتلوحوها في داك السكر glacé. ديروا شي 4 الكرات ولا 5 في ديك السوبيره، ديو ديك السوبيره وجيبوها حتى يعمر لكم العجينة ديالكم بالسكر glacé. هزوها حطوها فوق لاطه وديروا صبعكم بحال با ديروا شي لايك، وديروا واحد الحفيره الوسط في كل غريبة ديالنا، نديروا حفيره. الفران يكون سخون من قبل. ومني نكملوا لاطه ديالنا كاملة، انا خرجت ليا تبارك الله جوج لاطات، طيبت اللاطه الاولى وعاد درت اللاطه الثانية. الفران يكون سخون من قبل، مني تبغيو ديروا اللاطه ديالكم نقصوا البوطه، حيت غادي ديروها بحال طياب غريبة، غديروها لتحت والبوطه تكون فوق منها، غديروها لتحت والبوطه تكون فوق منها بحال طياب غريبة. غادي ندخلوها في الفران، ديروا البوطه مهيله باش ما تحرقش ليكم، ردوا معاها البال حتى كتشقق، حيدوها ديروها الفوق وديروا البوطه تكون متوسطه، راها دغيا كطيب دغيا كطيب، ردوا معاها البال. ومني تخرج بالصحة والراحة راها كتجي معلكه وغزاله ما تشبعوش منها.